السلام عليكم. اليوم غادي نخدم معاكم هاد ليكزامان هذا اللي كان تحت في 2016 2017. السؤال الاول QCM. المهم قالك avant de saisir un questionnaire sous SPSS, il faut d'abord déclarer les réponses des répondants vrai ou la faux. المهم فكروا شويه هاد لا كيسيون هادي فو. علاش؟ حيت كيقول لك قبل ما نسيزي واحد الكيسيونير خصنا نديكلاريو لي ريبونس دي ريبوندون، هي العكس. خصنا بعدا نسيزيو يعني نديرو لا سيزي لا ديكلاراسيون دي فاريابل ديالنا، وغادي نكونوا ديجا حاطين لو كيسيونير ديالنا، عاد نديرو لي ريبونس. يعني اول ايطاب هي كنحطوا الكيسيونير وكنديرو لا ديكلاراسيون ديال لي فاريابل ديالنا، عاد كنديرو لا سيزي ديال لي ريبونس في لافيشاج دي دوني، يعني هادي فو. ثانيا le traitement des questions à choix multiples réponse unique et identique à celui des questions fermées à choix unique vrai ou la faux. لحقاش كما كنعرفوا التريتمون ديال لي كيسيون à choix multiples réponse unique le traitement ديالهم في الاس بي اس اس كيكون يعني كنديرو اناليز ستاتستيك ديسكريبتيف وكنديرو يعني افكتيف ولا ديسكريبتيف على حسب. والكيسيون فيرمي شوا اونيك حتى هي نفس الشيء، يعني نفس لو تريتمون. اذا هنايا غادي نديرو فغي. ثالث سؤال la colonne valeur de l'onglet affichage des données est consacrée à la codification des variables qualitatives. هذيك لا كولون اللي فيها valeur اللي عندنا في يعني ملي كنديرو affichage دي variable، كل variable كنديرو لها واحد يعني كتكون واحد لا كولون سميتها valeur. قالك واش هذيك كتصلح لا كوديفيكاسيون ولا لا؟ فري، هذه فري. رابعا قالك la procédure de lancement du test d'indépendance de Q2 entre deux variables s'exécute à partir du menu analyse réponse multiple tableau croisé vrai ou la faux. المهم كنعرفوا ان باش نديروا لو تيست d'aindépendance de Q2 كنمشيو كنديروا analyse statistique descriptif non table croisée، حيت عندنا تيكون عندنا دو فاريابل كنديروا تابلو كروازي وكيكونوا في الجنب دوك لي زونطري ستاتستيك اللي كنت شرحت لكم، كيكونوا سيلول بوتستراب ستاتستيك اكسيتيرا. كنكليكيو على ستاتستيك وكيخرجوا لنا لي شوا، كيكون الفوق كي 2 وكتكون لا كوريلاسيون كيكونوا في الجناب لتحت اوردينال نومينال. يعني هذه واش فغي ولا فو؟ غادي تكون فو. علاش؟ حيت دايرين هنايا في المنيو اناليز ريبونس مولتيبل تابلو كروازي، هي العكس. خصنا نديرو اناليز يعني ستاتستيك ديسكريبتيف تابلو كروازي. بالنسبه لبي قالوا لنا cocher la réponse la plus correcte. Une question fermée à choix unique, réponse unique génère wesh une seule variable unique, deux variables, c'est-à-dire une variable par modalité, ou plus une seule variable. هنا une seule variable unique يعني le choix الاول. une question ouverte يعني ouverte كتخلي لك لو شوا نتا يعني لداك يعني انت هو لونكيتور وكتمشي كطرح واحد لا كيسيون على داك الانترفيو ديالك كتخلي له لو شوا يعني هو يقول لي بغا. المهم une question ouverte génère un nombre de variables égal au nombre des réponses des enquêtés, au moins deux variables, un nombre de variables défini par les différentes catégories. Les différentes catégories هما دوك يعني هذوك اللي كتسولهم un nombre de variables défini par les différentes catégories. Homogène du regroupement des réponses ou là une seule variable multicotomique. المهم هنا شنو واش A واش B واش C واش D. هنا غادي نقولوا هادي un nombre de variables défini par les différentes catégories homogènes du regroupement des réponses.
شنو كتعني هاد اون سول فاريابل مولتيكوتوميك؟ هنا ملي كيكون عندك بلوس دو دو كاتيجوري، يعني كيكون عندك لي ريبونس بلوس دو دو كاتيجوري. ملي كيكون عندنا غير دو كاتيجوري كتكون عندنا ديكوتوميك. Une question à choix multiple, réponse multiple. كيكون عندك لي choix multiple ويعني حتى لي réponse multiple تقدر تجاوب على 3 في دقة. واش كيعطيك يعني كيكون autant de variables que des réponses proposées par l'enquêteur. Une seule variable, au moins une seule variable, 4 variables. حنا ما عارفينش واش 4 ولا 3 ولا 4. يعني هاد الاولى autant de variables que des réponses proposées par l'enquêteur. حيت يعطيك يعني لي réponses multiples راه كيكون هو محدد لك l'enquêteur يعني بزاف د لي réponses وانت كتختار يعني لي réponses adéquates مع هذاك الشيء اللي عندك. سؤال دي قالك une question à échelle de Likert génère wesh autant de variables que des réponses proposées par l'enquêteur. Une seule variable, 4 variables, autant de variables que des réponses proposées. هنا غادي نقولوا une seule variable. Une question à échelle de notation génère wesh autant de variables que de notation. Une seule variable, une variable par notation. هنا une seule variable. هاد la question à échelle de notation شنو هي ملي كتعطي الحق يعني لداك الانترفيو ديالك انه يقول لك يعني الراي ديالو، هو كيعطيك لا نوتاسيون، كيعطيك بزاف ديال يعني كيكون عندك بزاف ديال الاراء كتختلف من كل واحد. مثلا كيعطيك الراي ديالو في واحد البرودوي سولتي عليه ولا شي حاجه كتخلي له واحد لاكاس خاويه وكيكتب لك. المهم اون سول فاريابل. والاولى اشيل دو ليكارت يكونوا عندك هنا لي دوغري، يعني كتحدد له واش ساتيسفي، حيت يكونوا لي دوغري علاش مثلا تري ساتيسفي تحتها اسي يعني ساتيسفي اسي ساتيسفي ولا ني با ساتيسفي با دو تو ساتيسفي. المهم هذاك الشيء يعني بلي دوغري كيمشي. هنا كتكون عندنا حتى هنا اون سول فاريابل. بالنسبه للسي تيست دانديبوندونس هذا هو اللي كنستعملوا فيه كي دو، خص ضروري يكون يعني كيكون فالابل في واحد الحالات، يعني يكونوا لي فاريابل نومينال ويكونوا يعني المهم حنا نشوفوا دابا الا كان هذا السؤال بلا ما نحرقوا المراحل. المهم بالنسبه للسؤال الاول قالوا لنا formuler les hypothèses statistiques nulles et alternatives permettant de tester l'indépendance entre les deux variables. غادي نفورموليو لي زيبوتيز ستاتستيك. كيفاش كنديروا لهم لا فورمولاسيون؟ انا غادي نكتبهم لكم. لا فورمولاسيون كتكون هكا H0 هي ليبوتيز نول، تنديروا جوج نقاط x et y sont des variables indépendantes. H1 تنديروا x et y sont des variables بلا ما نكملها des variables dépendantes. هكا كتكون لا فورمولاسيون ديالهم. لا فورمولاسيون ديال يعني هاد لي زيبوتيز هادو كتكون هكا كتكون لا فورمولاسيون. المهم من بعد ملي قالوا لنا فورمولي لي زيبوتيز نول اي التيرناتيف. نول هي ديك اللي وريتكم، التيرناتيف هي الاخرى H1 ونول H0 permettant de tester l'indépendance entre les deux variables. ثانيا B à partir du tableau des résultats، يعني هاد الطابلو de résultats اللي خرج لينا peut-on accepter ou rejeter l'indépendance entre x et y justifier. يعني واش نقدروا اننا ناكسبتيو يعني l'indépendance ولا نرجيتيوها بما اننا درنا في لا فورمولاسيون x و x et y هنا في ليبوتيز نول سون دي فاريابل انديبوندونت. يعني هذه واش غادي ترجيتا يعني ليبوتيز نول واش يعني غادي نرجيتيوها ولا غادي ناكسبت يعني ناكسبتيو H1 يعني ملي تيكونوا لي فاريابل ديبوندونت ولا العكس. المهم حنا غادي نشوفوها هنا كيفاش كنعرفوا واش خصنا ناكسبتيو ولا لا.
La dépendance هي l'association. ملي كنهضروا على يعني la dépendance كنهضروا على ان لي دو فاريابل خصهم يكونوا associés. ملي كنهضروا على l'indépendance يعني راه ما كايناش اون اسوسياسيون بيناتهم. المهم هنا عندنا لا سينيفيكاتيفيتي هنايا بي كريتيك كنسميوها بي كريتيك ولا لا سينيفيكاتيفيتي عندنا 0,001 يعني 1%. يعني راه صغر من 0.05 حيت لا سينيفيكاتيفيتي كتكون 0.05. هنا عندنا 0.01 دونك صغر من 0.05. كنقدروا نقولوا انها كاينه 0 يعني شانس باش يكونوا عندنا لي فاريابل، يعني باش يكونوا عندنا لي فاريابل انديبوندونت. يعني راه لي فاريابل ملي كتكون لا سينيفيكاتيفيتي راه كيكونوا اسوسي بيناتهم، يعني كاينه بيناتهم واحد لا ديبوندونس. دونك هنا في هذه الحاله كان ريجوتيو on peut rejeter هاد l'hypothèse nulle et on accepte l'hypothèse alternative. كنكتبوها نيشان كنقولوا on rejette H0 et on accepte H1. هيا هذا الجواب على هذا السؤال هذا. قال لك les conditions du test qui 2 sont-elles satisfaites ولا لا. شنو هما لي كونديسيون؟ هادو هما اللي قلت لكم في الاول غادي نهضر لكم عليهم. لي كونديسيون دو تيست دو كي 2 هو انه خص يكون عندنا لي فاريابل لي دو فاريابل سون نومينال. غنشوف واش نومينال ولا لا. ها نتوما دايرين لنا هنا entre deux variables. ها هي entre deux variables nominal. دونك لي فاريابل سون نومينال. ها هو الشرط الاول. وكاين الشرط الثاني هو انه هاد لا فالور، يعني هاد لا فالور اللي كتخرج لنا هنا لتحت 18 خصها تكون كبر من 5. يعني ليفيكتيف تيوريك دوا تيتر سوبيريور ا 5. وهنا راه عندنا 18 اكثر من 5 دونك راها يعني لي كونديسيون سون ساتيسفيت. موراها كاين السؤال قال لك ما كيبانش هنا مزيان لو كا ايشيون، يعني ملي ما كيكونش عندنا في هذه الحاله يعني ما كاينينش هاد لي كونديسيون يعني ساتيسفيت. شنو كنديروا لو كا ايشيون كيل بوغا اتر لو ريميد. يعني شنو كتكون في هذه الحاله هنايا ملي ما كيكونوش عندنا يعني هاد يعني ليفيكتيف كيكون اكثر يعني صغر من 5. هنا كنديروا لو تيست فيشر. كنهضروا على لو تيست دو فيشر. كيخرج لنا هنايا لو تيست فيشر بلاص ما تخرج هاد يعني هادي كيخرج لنا لو تيست فيشر. هنا كنعرفوا يعني ليفيكتيف تيوريك كيكون صغر من 5. المهم هادشي اللي قالوا هنا. نتمنى تكونوا كتفهموا هادشي اللي كنقول حيت يعني راه اول مره كنشرح. وهنا السؤال اللي من موراه واش قالك لي دو فاريابل سونتيل فورتمون او فيبلمون اسوسي. كان انتربريتيو فيه وهاد فيه ملي كيكون عندنا طابلو فيه 2 فوا 2 يعني 2 لين 2 كولون. عندنا لا فالور 0.251 وعندنا لا سينيفيكاتيفيتي 0.001. يعني كنقولوا هنايا حنا ديجا هضرنا قلنا في ولا لاندا ولا المهم كاع هادوك لي تيست ولا كاع هادوك يعني اللي كاينين في لونطري ستاتيستيك كيميزوريو لاسوسياسيون. حتى هاد في كتميزوري لنا لاسوسياسيون ديال لي فاريابل. هنا قلنا فوقاش تكون لاسوسياسيون ملي كتكون واحد يعني بروش دو 1 وما كتكونش لاسوسياسيون ملي كتكون 0 يعني لا فالور هنا عندنا 0.251. نقدروا نقولوا باللي فيبلمون يعني واخا كاينه واحد يعني لاسوسياسيون ماشي ما كايناش كاع ولكن راه فيبل. يعني نقدروا نقولوا باللي لي دو فاريابل سون فيبلمون اسوسيي. و لا سينيفيكاتيفيتي 0.01 راها سينيفيكاتيف. دونك لي فاريابل راه نقدروا نقولوا لهم فورتمون اسوسي. يعني راه اما نقولوا فيبلمون اسوسي او فورتمون اسوسي. يعني هذه في هذه الحاله هذه صافي. هذا السؤال هنا دابا سي un autre chercheur veut s'assurer de la crédibilité des résultats du premier chercheur, mais il est trompé dans la saisie des données sous SPSS en oubliant la pondération des observations. Quelles conséquences de cette erreur sur les résultats
des deux variables d'indépendance de qui. De هنايا ملي ما كنديروش لا بونديراسيون راه داكشي ما كيخرجناش يعني هو هذاك، حيت كل فاريابل ما كيخرجلاش ليفيكتيف ديالها اللي خصو يكون معاها، فهمتوا؟ يعني مثلا الفاريابل فيها سكس وفيها يعني الفاريابل سكس فيها اوم وفام، يعني راه ما كتخرج مثلا فام ها ليفيكتيف ديالو نيشان حيت ما درناش يعني لا بونديراسيون il nous permet de détecter يعني de détecter هادوك les effectifs اللي adéquats مع يعني les variables ديالهم. بالنسبه l'association entre les variables عندنا هنا قالك on vous donne trois variables هنا راه عندنا يعني ملي كنقولوا 3 variables دونك ما بقاوش 2 variables، ما بقيناش كنهضروا على البي ديمونسيونيل، هنا راه الملتي ديمونسيونيل في الشابيتر 4 هذه ما تريطاش البروف وما عرفتش واش نقدروا نديروها ولا لا. المهم نقدر ندير لكم انتربريتاسيون من هادشي اللي غنشوف، حيت غير انتربريتاسيون. هيا لقيتها هنا باينه مزيان. المهم عندنا هنا بي كريتيك عندنا زيرو، عندنا هنا بي كريتيك زيرو هي لا سينيفيكاتيفيتي، عندنا هنا زيرو. عندنا هنا بيرسون on suppose que la corrélation entre productivité et ancienneté هي يعني بيرسون ديال ا بي كتساوي 0.8. هذه لا كوريلاسيون ما بيناتهم. الكوريلاسيون entre la productivité et l'ancienneté est statistiquement significative au seuil de 1%. يعني عندهم لا significativité ديالهم 0.01. donner une interprétation économique à cette corrélation. هنا نقدروا اننا نقولوا باللي كاينه يعني une corrélation بيناتهم puisque la significativité ديالهم يعني عندهم une significativité فيها صغر من 0.05 و بوزيتيف، يعني لا كوريلاسيون بوزيتيف هنايا. هيا عندنا 0.8 دونك راها بوزيتيف دونك ils sont corrélés. Maintenant, est-ce que la significativité de cette corrélation confirme l'existence d'une causalité entre l'ancienneté et la productivité justifiée? Oui, لحقاش ملي كنهضروا على l'association يعني واحد دو variables sont corrélés يعني بيناتهم واحد l'association كنقدروا نقولوا بلي كاينه واحد la causalité. يعني la causalité هي un rapport entre l'ancienneté et la productivité. وعندنا لو دوغري هنايا عندنا 1% دونك il est significatif au niveau de 0.05. صافي هادشي اللي كاين. هاد دي هذا يعني انا درتو غير من خلال هذاك الشيء اللي عارفه، ولكن هنا المهم راه قالنا 3 يعني عندنا 3 فاريابل هنايا ancienneté productivité âge des employés. المهم هذا هو هذا اكزامان ديال 2016 2017.